السلام عليكم، السلام عليكم. هذا ال outer net شابك الحمد لله. افرجيكم نبذة عنه. هذا my outer net. طبعا لا تجربوا تكتبوا هذا ال link عندكم، ما حيشتغل معاكم لانه انا الان موصول على الاقمار الصناعية. ف this is the outer net، لمحة عامة عنه. هيدي network، news، messages، preview، reader، text، tuner، weather، what's new، ويكيبيديا. مثلا خلينا نشوف اذا مثلا بدنا نفوت على ال weather. طبعا هيدي ال weather، weather على الكرة الأرضية كلها، تعطيكم تفاصيل التفاصيل. عم نحكي بين ال data والغيم بس لحتى ما اطول عليكم خلينا نرجع لورا. مثلا اعطيكم مثال ال news، ليكوا الجرايد الموجودة، Voice، الجزيرة، Arabic News، آسيا، BBC Arabic، يعني هودي الجرايد كلها، الجزيرة، القبس. مثلا اعطيكم مثال اذا فتنا على ال BBC Arabic مثلا، مثلا مصري يخط اكبر نسخة القرآن بطول 700 متر. اذا دخلنا على هذا الخبر مثلا بيطلع لنا ال full information. طبعا هذه الاخبار انا عم بتلقاها عن طريق الاقمار الصناعية، وهذه ال information كلها عن طريق الاقمار الصناعية عم بتلقاها. في مثلا messaging عن طريق الاقمار الصناعية نعمل messaging. وهذه الويكيبيديا، what's new، يعني هيك الاخبار بشكل عام.